شعجب انت مو محجبة؟ ما ادري. ما تحبين الحجاب ولا انت تحبين شعرك اكثر؟ احب شعري. هو ما شاء الله شعرك يجنن، الله يستر عليك ان شاء الله، كلش حلو. بس انت هم حلوه، يجنن عليك، الله يستر عليك يا رب. شو تصيروا من بعض؟ تصير امها بنت عم بابا. شنو؟ امها بنت عم بابا. امها، المهم قرايب. اي. قرايب، ايه قرايب. قرايب، شو علينا احنا، شو تصير منك؟ اي. اي، شنو دخلي انا؟ شنو دخل؟ المهم هي قرايب. المهم عندنا صلة رحم. اي. كلش قد تلتقون؟ كل يمكن نص اشهر. شو بالعطل. بالعطل. عيد انتم التقيتوا؟ زين، ايش قد حصلتوا عيدية من 45. مو 50 بالعدلة؟ لا، مو 50. خليها 50. خليها 50، حصلتي 50. منو انطاك؟ بابا، ماما، خالتي، عمي. ابوها ما انطاك؟ ما انطاك؟ باكر روحي له اقول له كل عام وانت ها؟ بابا بخيل، اي. ما ينطي عيدية؟ ما ينطي، حتى اني ما ينطيني. ما تتعاملين وياه؟ هو يعني يشقى ويانا بس بخيل. شنو طريقة البخل؟ احكي. ها؟ احكي لي شلون يعني؟ يعني يقول لك انطيك فلوس، بعدين ينهزم. يسويها وياك؟ يسويها دائما. شلون اذا ردتي تشترين اشياء، موبايل؟ انا اجمع فلوسي. منين؟ من عنده. شلون؟ هو يوميا يوميا لو بدون ما يدري تضمين؟ لا، ما يقبل، يلزموني. يعني انت مجربه؟ جربت بالنستلة. شلون؟ بقيت نستلة من ماما ولزمتني. استلم؟ شلون عايشه وياهم؟ الله يساعدك. لا، هي مو نستلة. ها. هي باكيت. احكي الصدق، اعترفي لي. باكيت. باكيت، okay. ماما فتحت الكنتور ما شافته. اي. واذا ردتي فلوس شلون تحصلين من بابا؟ رحت اتعارك وياه او يعني شيء يعني بالقوة. كل عام وانتم بخير. وانت بخير. صحة وسلامة وبركة. اسألكم سؤال. okay. شو توجهين كلام البابا البخيل؟ احبه بس لا يصير بخيل. بحبحها. مو قولي له بابا لا تصير بخيل وانطيني فلوس حتى اشتري من مينيسو. من تشتري؟ مينيسو. شنو ميني سوق؟ هذا ميني سوق. okay، ما سمعت الحرف الاخير. التطبيق الصيني. هو مو تطبيق، صار محل باغلب المولات. دائما يشوف العوائل تروح له واسعاره حلوه. اي، cute. cute لانه صيني. سألكم سؤال؟ okay. سهل لو صعب؟ كيفك؟ صعب؟ صعب. okay، شنو هو الفيصل؟ ما ادري، الملك. الملك فيصل. وشنو هو تغمز؟ كيف؟ لا، شنو؟ من هو الفيصل؟ منو؟ ما هو الفيصل؟ لا تغشي. ما ادري، ما شفت اصلا. شنو شعورك وانت دا تغشين؟ ما دا اشوف اصلا، انا ما اشوف زين. صار طلعت الحجج، انا ما اشوف زين، البس نظاره. ما ألبس. وقاعده ناخذ رحله. انا قاعده وين رحله؟ انا ما اشوفه. لا، بس هيك قاعده. خاوه. اي. okay، شنو هو الفيصل؟ ما ادري. السكين لو الرمح لو السيف؟ الرمح لو السيف؟ الرمح. سيف. الرمح. الرمح. سيف. صفقون.